اني يمه اني. هاي يمه، شلونك يمه؟ الحمد لله. يمه تعال، عندي شغله وياك. يمه تعال. يمه تعال. شنو؟ يمه شغلتي من الشغلة. شنو؟ يمه انا عجبتني البنية اللي اخطبها. وين؟ شوفني اياها. يمه تقبلين تخطبيني اياها لو لا؟ اقبل. يلا يمه، هاي صورتها يمه. يا طايح الحظ. ايش فيها؟ امشي. يوم يعني تضحكين علي، قلت لي دور لك مرة. هي هاي. ايش فيها يمه هاي؟ هسه زوجك جيراننا، بنت عمك حيدر. يمه يعني هي عجبتني، ايش فيها؟ ها شوف فيها يمه. شنو هاي؟ وينها؟ والله حلو باعي. ابد اروح. انت يما أنا على حلو باوع اشقر. يما. زوجك هاي ام سنون مكسرة. يمه غير على مود كان قلت امي تعبانة. تعبانة بيش؟ بغسل الهدوم لو بالشغل؟ يمه يعني شنو؟ هسه غسالة ب35,000 واجيب ارقى عامله بورقه. وهسه شنو يمه تخطبي لي اياها؟ ما اخطب لك اياها. ليش يمه؟ نروح. يمه حبب علي. نروح. يمه والله قافل علي. شو تعبنا؟ معودة ايش فيها يمه؟ لو مو قافل عليها. يلا لا تبكي، هسه زوجك بنت عمك حيدر. يمه ما اريد حتى بعد مرة. يلا بعد ما عليه، يلا هذا.